السلام عليكم ومرحبا بكم في الجيري من اندونيسيا ولا جزائري في اندونيسيا. فالفيديو السابق كنا تكلمنا على 5 اشياء ايجابية بين قوسين في رأيي الخاص، ممكن تشاركوني الرأي، ممكن تخالفوني. فتكلمنا على 5 اشياء ايجابية هنا في اندونيسيا. اليوم ان شاء الله راح نتكلم على 5 اشياء بين قوسين سلبية، وكذلك في رأيي الخاص، ونشوفوا اذا تشاركوني الرأي ولا تخالفوني. بسم الله. الحاجة الأولى اللي بانت لي أنا سلبية هو المناخ. كما تعرفوا إندونيسيا جاية في جنوب شرق آسيا، وجنوب شرق آسيا معروف بالمناخ الاستوائي، يعني حار ورطب طوال السنة، وعندهم أمطار موسمية تقدر تلحق حتى 6 شهور. 6 شهور موسم أمطار، و6 شهور موسم جفاف. وهذا الجفاف ماشي معناتها جفاف تام كما الصحراء، لا راح يكون فيه أمطار، ولكن ماشي كما 6 أشهر من ديسمبر من سبتمبر لمارس. سبتمبر لمارس هو موسم الشتاء، عندهم الأمطار. ومن مارس حتى الأوت عندهم موسم الصيف، وهو اللي يكون شوية الشتاء تكون فيه ناقصة شوية. فإذا حبيت تسافر لإندونيسيا ما ننصحكش تجي بين سبتمبر ومارس، لأنه الأمطار هناك تطيح أمطار طوفانية، فتكون أمطار لعدة ساعات ما تتوقفش، وراح يكون فيه فيضانات في الشوارع، وكي تطيح الشتا ما تقدرش تمشي لأنها تطيح الله يبارك ما شاء الله، تطيح قوية كثير. فالتجوال تاعك راح يكون محدود جدا. أفضل وقت اللي تزور فيه اندونيسيا هو فصل الصيف. فصل الصيف كما قلنا عندهم من مارس افريل حتى الاوت. والحراره دائما ما تجيبش كاع حوايج تاع الشتاء، دائما تكون بين 28 ل 33 34. فحتى في موسم الامطار الحراره راح تكون نفسها معتدله بين 28 حتى ل 35 درجه. الشيء اللي ممكن راح ما يعجبكش هو الرطوبة. الرطوبة هنا عالية بزاف، عالية بزاف، فتتعرق بزاف وتحس بالفشلة. راك تعرف، تخيل الجزائر في الصيف، شت الجزائر في الصيف، الجزائر العاصمة قصدي، ممكن في المناطق الداخلية والصحراوية ما كانش رطوبة كبيرة. فاللي جايين على الساحل يعرفوا وش معناتها الرطوبة العالية هذيك. إذا ما عندكش مشكل معها يا أخويا راك شامبيون. هذا الشيء الأول اللي بان لي سلبي. الشيء الثاني هو زحمة الطرقات. الطرقات هنا لون كومبرمون تقريبا طوال اليوم، لأنه عندهم بزاف عربات وعندهم بزاف دراجات نارية، فالزحمة راح تعرق لك هنا. مثال، أنا نسكن في جاكرتا الشرقية ونخدم في جاكرتا الجنوبية، بلا زحمة تاخذني واحد 40 دقيقة باش نوصل للخدمة تاعي. الور صباح ربي انا كي نوض لازم من الدار نخرج على 6 تاع الصباح باش نلحق نبدا الخدمة على 7:30. باش نلحق على 7:30 لازم نخرج من الدار على 6 خلاص نورمالمون راني حاكم الطريق. فدير حسابك من الامر هذا. وكي تكون زحمة المطوات يشوفوا اي طريق، يعني لا مهم يخرج من الزحمه هذه، فهذا ينتج فوضى منظمه. المطوات دايرين فوضى كبيره، ما كي تكون الاشاره حمراء يفوت الطريق هذه تدي برك ما تجيبش هو يجي. فراح تكون زحمه، وراح تكون خلوطه وكاوس، خلوطه منظمه كما نقول، وفوضى منظمه. دير حسابك في الأمور هذا. إذا كان عندك موعد جوا 8 تاع الصباح ولا 9 تاع الصباح في جاكرتا، غير خرج قبلها بساعتين ولا 3 أقل شيء. النقطة الثالثة اللي ممكن راح تعاني منها كثير اللي هو الأكل. كما قلت لكم في الفيديو السابق، إندونيسيا تعتمد على الرز. الرز ياكلوه يعني كما احنا ناكلوا الخبز، وباقي اللي يسموه لاوق اللي هو السايد ديش هذا دائما يكون حار. هم يحبوا الحار بزاف، فهنا راح تعاني كثير بالاكل.
وغير توالفو ويبدا يعجبك خلاص، ما يوليش مشكل عندك. النقطة الرابعة اللي ما عجبتنيش هو جشع التجار. شوف، غير يشوفك براني السعر يطلع بواحد 500%. السعر يطلع 500%. فإذا كانت حاجة تدير 10,000 يقول لك 50,000. أنت كي تقول له ساعدني يقول لك هاي 45,000. أنت تقول هاي لا بأس، أني ربحت معه 5,000. وفي الحقيقة اللي هو راهو داي معك 35,000 فوق سعرها اللي يبيع فيه. فإذا كنت حاب تدير شوية شوبين وتشري، خاصة من هذو اللي يبيعوا في ستريت فاندرز في المول وفي المحلات الكبيرة، راه يكون فيها سعر برايس تاج يسكانيها بركو، ما كاش مشكل. هذو ما اللي يبيعوا على جانب الطرقات وفي الأسواق الشعبية. فمن الأفضل تأخذ معك واحد يعرف لوكال، ولا واحد يعرف الأسعار مليح، وإما رايحين يدرحوك. آخر نقطة اللي حبيت نتكلم عليها اليوم اللي هي الباركينج. أباك تستاسيوني 2 دقائق يجيك واحد يقول لك أعطي لي دراهم الباركينج. وين ما تروح، وين ما تحبس، تدخل المسجد تقاري في المسجد عندها الباركينجور تاعها. تسمى الباركينجور هنايا بارتو، تحبس تشري، تدير قهوة، تحبس تاكل عفسة. وين ما تروح تلقى واحد حاكم الدراهم، وانت غير تحكم الموطو ولا الطوموبيل تاعك، يجبد الصفارة ويبدا يلوح بيدو يبين لك باللي راهو باركينجور، حاب يقول لازم تخلص. هذا هما ال5 أشياء اللي في رأيي شوية سلبية قابلتني هنا في أندونيسيا. أول شيء المناخ، 2 زحمة الطرقات، ثالثا الأكل الحار ودايما روز، الرابع هو جشع التجار لي تاكسيور. تاني رد بالك منهم لي تاكسيور، خود أونلاين كما في الجزائر عندنا سير وعندنا واسمهم هذوك كورسا وما مش عارف. خذ هذوك، طلع الابليكاسيون في التليفون وخدم. وكيفاش تخلص؟ إلفو ميو كان عفسه يسموها إيماني. إيماني هذه تحط دراهم في الابليكاسيون تاعك تخلص بها، باسكو الكاش دائما يقول لك ما عنديش الصرف. نقولوا كورسا جاتك 35,000 تعطي 50,000 يقول لك ما عنديش الصرف. بعد انت تدور منا تسمح له في 15,000. لا دائما عمر الايماني تاعك وخلص بها. تسمى ما عندوش صرف راح تدخلوا الكترونيك ماني. الحاجة الخامسة اللي تكلمنا عليها هو الباركينج هنا وين ما تروح كاين جماعة حاكمين الاسباس هذيك، ولازم تعطي لهم 1000 فراك ولا 2000 فراك. إذا جست على 20 بلاصة دير في حسابك شحال راح تصرف بارجور. هذه هي ال5 أشياء اللي بانت لي سلبية. إذا كاش ما عندكم استفسار ولا عندكم إضافات نورونا في التعليق، وإن شاء الله راح نردوا عليكم في أسرع وقت ممكن. هاي تهلاو في بعضكم، سالوا على كاش واحد. ما تنساش دير اشتراك إذا ما زال ما اشتركت باش يلحقوك دائما إن شاء الله معلومات مهمة على حياة هنا في إندونيسيا من منظور جزائري. وراو قريب إن شاء الله رمضان، نديروا شوية حلقات على رمضان في إندونيسيا. شكرا على المتابعة، تهلاو في بعضكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.